عليكم معلم. انك صنايعي؟ صنايعي اهو. ها؟ صنايعي. صنايعي اي حاجه. اي حاجه ايه يعني؟ يعني ممكن حاجه طعميه، اطبخ سلطه، افتح العربيه، تحت العربيه. ممكن اطلع لك ثلاثه برضه لو بايظه عندي. اتفضل يا فارس. ايه؟ اتفضل الراجل انت شغاله جوه. تعال يا عم تشتغل ايه كده؟ يلا خش جوه. تعال يا معلم. خلاص عليك حاضر. حاضر. يلا اتفضل يا زميلي. انا كتير من المحل. انت فين المحل؟ ايه ده؟ ها؟ خش اغسل عينك. اغسل عده؟ اه ده انت طريقة بطلني من الحوار ده. اوعى كده. خش يا. اغسل عينك. اغسل عده؟ اه انا صنايعي على. اغسل عده. انا صنايعي. اغسل عده. ها؟ اغسل عده. هي فين العده؟ هاتوا له العده دي. اخرب بيتك يا حموش. اغسل عده. اغسل عده؟ اغسل عده. اقول لك على حاجة بس كده. اقول لك على حاجة. ايه؟ المصروف هنا كام؟ مصروف فينا كام؟ هتشوف شغلك حلو. هيديك مصروف حلو. مش هتشوف شغلك حلو مش هيديك مصروف حلو. انت المعلم يا اخي برضه اسمع الكلام يا اخي كده وخليك كويس. تضرب المحل؟ ها؟ انت بتعمل ايه؟ مش هقدر. انا باكل حق اللي انا هاكل هنا. لا احنا ما بنقولش هنا تغسل عده. العده لو تاكل هنا. ها؟ ها؟ اغسل عده؟ ايوه اغسل عده. بقول للمعلم كده اللي انا شغال ومظبط الدنيا انا. هتغسل عده الاول. انا بغسل اهو كده. يلا اتكل على الله امشي من هنا. سيبوه يغسل عده. يلا بينا. لا ده مطعم بايظ المطعم ده. رايح فين؟ يا معلم. يلا كمان. فين اللبس ده؟ ها؟ فين اللبس ده؟ خلينا نلبسون لبسه. عشان يغسل عده جوه. هو شغال جوه اصلا. شغال بيلبس العده. ايه؟ بيلبس العده. انتوا متاكدين ان ده مطعم يا رجاله؟ انا صانع يا باشا. صنايعي؟ اه. صنايعي كده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ وطول رجل البنطلون ده اللي باخده. اتكل على الله. ده مش هشتغل تاني معاكم يا معلم. ايه صنايعي بالظبط؟ ليه؟ هات بس كده 10 جنيه حد ما غسلت الطبق. طبعا لا ايه؟ انت ما غسلتش حاجه. ها؟ ما غسلتش حاجه. مش حاجه؟ لا ما غسلتش حاجه. ها؟ خش جوه. يلا خش. تعالى. يلا. تعالى معايا. حاضر يا باشا. انا هموتك. انا هموتك يلا. هموتك. ها؟ خلي الكلام بجد. خلي الكلام بجد. كان مافيا مافيا وحر. مافيا مافيا والجو حر. سلام.